أقول أنا متعودة كل واحدة من بناتي تتزوج لازم تعطيني كسوة. هذا ما يعرف كسوة. كسوة كسوة ما تعرف يما هدية يعني. يما ايش فيك؟ ترى مراد من الحج بس متزوجين مو حفل تكريم وتقديم جوائز. هي عادي، المهم مناسبة سعيدة. ترى هذه ما جابت لي شيء، انت شنو بتجيب لي؟ حاضر عمتي تدللي، شوف ايش اللي تبينه وانا حاضر. اللي ابيه اي ابي ساعة، ساعة هاللي يلبسونها المشاهير، ما ادري اذا شايفها ولا لا، تكون كلها الماس والمينا ذهب. إيه ودي اكشخ فيها، ودي اكون داشة بقوة. زين زين انا برشاها. قومي خلنا نشب. قومي قومي تعالي. والله الحين الريال شو يقول عنا؟ واضح ان احنا بواقين. خلي يقول ما يهمني. سمعيني، عندك يومين العقد والساعة يكونون عندي، وتعرفيني عدل يا حصت، اذا في وزات يضربوا تضرب بقوة. زين ماي ما ادري صوتك طلعتي من عند الريال، سمع كل شيء. خلي اسمع عند يدي. ردك مات مات الله يرحمه. حرام عليك، ما خليني انا اعيش يا رب. افتك افتك عاد يعني ما ادري من ماخذه. ولد بيل جيتس. شوفي شوفي. سمعيني حصيص، لا تراديني، تعرفيني انا ام نسرة عسرة داشة بقوة. اوي وجبيلة. انزين انت زوحرة وانت وياه، يعلكم السماء. يما والله ابني صارت هطوني كثر ما تلينها. خطصير يلا روح لجبيلة. شم عاشق. حلو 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 حلو. شم عاشق متي؟ انت تدرين يعني الحمد لله الخير وايد، واحنا عندنا عماير وانا موظف، وامي اي شيء يطلبه ما تقصر الحمد لله. امك ليش انت طرطور؟ عفا ليش عمتي؟ بعد شنو شحك؟ شنو؟ انا ابي ازوج بنتي ريال تعتمد عليه، مو كل ما تحتاج شيء تروح حق امك علشان تعطيها مصروفه. يما عبد الله مو مقصر معاي. لا والله اقول لا تسوي لي العاشقه الهايمه، باكر ان شاء الله تطلقين وتجيني مع كوكا الشحال، وتعالي يا طيبه جاب ليهم، ترى انا مالي خلق. عبد الله شنك شبعت؟ شبعت؟ خلاص. لا هو ما شبع الا لاعب كبده. استغفر الله يا رب. لا رسمي، امي تبي عبد الله يطلقني. انت وين رايح؟ عبد الله بيمرني عشان نروح نخلص المشاوير. صيج زيني معد، لا تنسين سحبي منه. إيه قولي له خلي وديك السوق عشان يشتري لك شبكة ثانية. أبي شبكة ثانية. قولي له يقول لك الذهب راجع بقوة. أدري يمه والله أدري، بس حبة حبة شوي شوي، ما أبي الريال يحس إني أنا أبي على طمع. يمه الله يخليك، وبعدين أجيب لك الساعة اللي أنت خاطرش فيها عشان ما تصلين فيني شرق. صيج صيص يا يمه، انت اغلى واحلى واثمن بنيه بهالوجود. انا اثمن؟ نسيتي؟ نسيتي ام الدبق والبومه والنعس؟ وانت اول ما جيتي ابوش توفى وحاشني الديسك وسكر وضغط. نسيتي؟ نسيتي انا؟ الله يسامحك الله يسامحك. بهبط بهبط. الله ينوح كبدك. اخ يا ريحة أهلي. يا بعد أمري. دارة يما. نعم وصمة، ايش تبين؟ انت ما تعرفين تطقين الباب؟ ليش تدشين علي غرفتي وبقوة؟ تربيتك ليش انت في مرة طقيت الباب قبل لا تدشين غرفنا؟ ما انت كله داشة بقوة. حبيبتي انا غير، انا طيبه بنت قاطع. ويا بعد عمري سنعه ومسنعه امي حبيبتي. تدرين امينه وحساس خذوا اكبر هوس منها عيال جخ، اما انا طاح حظي وعلي علي، ما اخذ له غفوه من شركاته وعقاراته. تعرفين المثل اللي يقول مد ريولك على قد لحافك؟ علي ينطبق. ايه
هذا اللي يانا يا معتيه بعد عمري. حامض على بوزك. ليش؟ ميمعتهم علشانك. لا حبيبتي، هذا ميمعتهم علشاني، حقي وحق مستقبلي. يما بعد عمر طويل يعني ما بقى بعمرش كثر ما مضى، اي مستقبل؟ اقول صكي حلجك، هذول لي انا. انا الحمد لله بعدني صغيره وبعز شبابي، لا تهنيت ولا سافرت ولا استانست ولا رحت ولا جيت. إيه بس يما يعني عقب السبعين ما حاجة تسافرين خلاص. سبعين بعينك، شبينا الحين. عطينا شوي. ماكو. عطينا شوي، إيش دعوة؟ يلا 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 يلا. إيش خدتي؟ شوفي حبيبتي، شوفي بنتك، شوفي تربيتك، شوفي إيش اللي طلعت فيه. أشوف. ترى. واي يهبل، صج طلعتي تربيتي. لا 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 يوم الله يخليش، هذا حقي حقي. عادي لا تصيرين مليقة، أنا وأنتي واحد. لا ما خاف يسألني عنه. عادي قولي له أمي دشت علي بقوة وخشيت حق المستقبل. لا أنا كذي رحت فيها، أول حين راح يدريني أنا داش عليه على طمع وراح يتغير علي. ما يتغير، خليك شاطرة، بعدين هو حفة علشان ياخذك. يا يما لازم تكون شخصيتك قوية علشان الناس تحترمك. شوفيني أنا مثال حي قدامك، هيبة ورزة، علشان كذي الكل يخاف مني ويحترمني. سبريت سبريت. هلا بحياتي، هلا بعمري، هلا بكل أمنياتي. شنو تبين تتغدين؟ أفع عليك من عيون الثنتين. إيه إحصيص موجودة وعزيزة وأخوك عزيز رد من السفر موجود، كلهم بخليهم يقعدون بالمطبخ سووا لك اللي تبينه. أفع عليك حبيبتي. إيه عديري بالك على عمرك ولا تأخرين، ننطرك حبيبتي يا بعد ريحة هلي إنتي. يلا مع السلامة. بس دشيتي عليها كلش باللي فيك وايد. يا حبيبتي لازم تتعلمين شلون تدشين بقوة على الناس اللي تسوى. حبنا ترى يا عون مشتي مكبوس دياي من ايدك حلو كذي. والله بسوي مكبوس دياي بس مو لك، حق عمتكم أمينة اللي رازتكم. ما بس ترى مسختيها أمينة، وأمينة خبتنا فيها، ترى الحين صار لها برستيج هذه ولا قبل أحد يدري عنها. اي أيوة والله صج الفلوس تغير النفوس صج. ايوه ما بقى شيء من العمر، مت وانا اتحسر على حالي وحظي وبختي، ما شفت شيء. اشوف أمينة بعز ونعيم وخير، وحسس ما شاء الله بعدها اخذت هالشيء السن. حسديني بعد حسديني. وانا ما اخذت لي دقه، مقلب مقلب، انا متزوجه مقلب. انت هي انا مقلب عاد لا تصير طفل وتزعل على اي شيء حساس.